زمن فيه ائمه نعم. وحتى بني اسرائيل كان فيهم ائمه، اليس كذلك؟ ائمه معصومين. أكيد. طيب سيدنا موسى قال: وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم نعم. يؤت أحدا من العالمين. فليه سيدنا موسى عدد نعم الله عليهم وقال أنبياء وملوكا ولم يقل أئمة، مع أن الإمامة أعلى من النبوة؟ تفضل يا شيخ أجبنا. شيخ محسن، احنا موالين نعم. من مصر، حياك الله، موالين من مصر، وقلنا نسألك يعني موسى عليه السلام قال إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا ولم يقل أئمة، ما هو ما جعلش فيهم أئمة؟ أنت لسه قايلنا فيها أئمة في بني إسرائيل. نعم. نعم نعم، أجبنا الموالين ينتظرون، الشيخ محسن يجيبنا، تفضل. يلا يا شيخ محسن. شيخ محسن رحت فين يا شيخ محسن؟ الموالين هيزعلوا كده. سكر الخط شيخ محسن والله. ليه يا شيخ محسن تسكر الخط كده في وش الموالين؟ احنا جايبين لك آية من القرآن الكريم، هي الإجابة اسمها نعم، ونعم الأخيرة دي طالعة منك بالعافية جدا، كنا عارفين انك مش هتجيب. وبتتابع أخبارنا ازاي يا شيخ محسن؟ انت كده